Hi guys، grilled wings على طريقتي. تابعوا الفيديو طريقة تحضير. عندي الأجنحة متبلهم وجاهزين. جبنا هالجريل سخناه، نزلنا بهالزبدة، صفينا هالأجنحة. بعد 20 دقيقة بلشنا نقلبهم لنحصل على لون ذهبي من الميلتين. بدنا نكفي على هالطريقة هيدي، بدنا اياهم كلهم يكونوا لون ذهبي، ما بدنا شي محروق، ما بدنا شي منه ذهبي، كله يكون لون ذهبي. بيكون عنا حدنا صينية على جنب، يلي بيخلصوا بنضيفهم بهالصينية. بدنا نفوت الصينية على الفرن مدة 20 25 دقيقة لنحصل على استواء كامل. هلا بدنا نعمل صوص، رح لكم كيف رح نعمل صوص. هلا بهالبهاريز اللي طلعوا معنا بالمقلاية بال grill، okay، بنضيف هلا المي السخنة. اضفنا مي السخنة، بدي طلع منه اطيب صوص. اضفنا ملعقتين من الثوم mix، عصير الحامض الليمون، قليل من النشا، بنربط. اخذنا احلى الصوص واطيب صوص، بنضيفهم على جنب مش عليهم. هلا هيك صارت عنا الوجبة جاهزة. صحتين وهنا، وشكرا لكم على المشاهدة حبايب قلبي.